مهندس فيزيك ريفيزيون في فيديو جديد. الوغ شفنا في الفيديو اللي دازت لي زيتاب دابليكاسيون ديال لو تيوريم دو غوس. في هاد الفيديو غادي نحاولوا نفهموا هاد لي زيتاب مزيان. غادي نشوفوا يعني ابارتير ديال واحد ليكزومبل دابليكاسيون. غادي نشوفوا لو شون créé par une sphère chargée en volume par une densité de charge volumique ρ. Alors le but هو de calculer le champ E en deux points de l'espace. ملي كنقولوا en deux points de l'espace يعني à l'extérieur de la sphère et à l'intérieur de la sphère. Alors, la première chose qu'on fait, c'est le choix du système de coordonnées, puisqu'on dit une symétrie sphérique, donc on dit une symétrie sphérique. Ça veut dire أنني غادي نخدم les coordonnées sphériques. Les coordonnées sphériques هما r, θ و φ. نحاولوا ما نبقاوش نخدموا هنايا بغو، لان ملي كتكون عندي واحد لا دونسيتي دو شارج غو باش ما نديرش الخلط ما بين هاد لا فاريابل ار و هاد لا دونسيتي دو شارج غو. دونك في هاد لوكا ديال لي كوردوني سفيريك لو شون électrostatique E, donc on peut l'écrire sous هاد لا فورم ان E égal donc تكون عنده واحد la composante suivant ER. donc bien sûr il peut dépendre de R, θ ou phi suivant ER plus E R θ phi θ plus E R θ phi suivant E phi. donc هذا هي l'expression ديال لو champ électrostatique. وغادي نشوفوا شنو هما لي كومبوزونت اللي غادي يكونوا عندنا. donc la première étape c'est l'étude des invariances. toujours كنديروا l'étude ديال les invariances باش نعرفوا les variables dont il dépend هذا le champ électrostatique. donc شفنا في les exemples ملي كنا كنديروا le calcul direct ديال لو champ électrostatique. لي فيديو اللي دازو شفنا بان لانفاريونس اللي كنهضروا عليها هي لانفاريونس دو لا شارج، حيت توجور الا كانت لا شارج انفاريونت يعني ما كتبدلش سويبون واحد الفاريابل، لو champ électrostatique كيكون انديبوندون ديال هذاك الفاريابل. دونك ملي كتكون عندي لا سيميتري سفيريك راح عندي انفاريونس par rotation θ et par rotation φ. يعني الا خدي اي بوين كتاخدو واحد لو بوين وكدير واحد لا روتاسيون φ كتلقى لا ميم شارج، وإلا خديتي واحد لو بوين ودرتي واحد لا روتاسيون θ غادي تلقى لا ميم شارج. يعني دو بوين سيميتريك كتكون عندهم لا ميم شارج. دونك عندي انفاريونس par rotation θ et φ. par contre في هاد لا ديريكسيون ديال R مثلا هنا عندي اون دونسيتي، ولكن الى فت لا سفير ما عنديش اون دونسيتي دو شارج. دونك في هاد لا ديريكسيون ديال ار ما كاينش انفاريونس ديال لا شارج. دونك لا شارج كتبدل. دونك لو champ électrostatique il dépend de R. donc on peut écrire que عندي invariance de la charge par rotation θ et φ. donc implique que le champ électrostatique نقدروا نكتبوا بأن E égale à E qui dépend seulement de R. voilà. donc هنا مازال ما غنعرفوش لا ديريكسيون واش سويفون او ار ولا او θ ولا او في ولا كاملين. دونك خصنا نشوفوا لي سيت ديال لي سيميتري. دونك لي سيت دي سيميتري هو كنشوفوا لي بلون دو سيميتري. فاش كتكون عندي اون سيميتري سفيريك كنشوف بان toutes les directions de l'espace sont équivalentes، سواء هاد لا ديريكسيون ولا هاد لا ديريكسيون ولا هاد لا ديريكسيون سي لا ميم شوز. ما كاينش عندي فرق ما بين اي ديريكسيون في لا سفير.
Donc, la propriété كتعطيني بأن tout plan passant par le point M et le centre O, c'est un plan de symétrie. مثلا خديتي M سواء خديتي M هنا يعني خديتي M في السفير ولا à l'extérieur. أي بلان غادي يكون كيدوز من O ومن داك M بحال مثلا هذا. إلا خدينا مثلا ناخدو حنايا واحد لو بوين هنا، ناخدو هذا هو لو بوين ديالنا مثلا، ناخدو à l'extérieur. إلا خديتي هاد لو بلان هذا c'est un plan de symétrie. أي بلان غادي يدوز من لو بوين O و لو بوين M c'est un plan de symétrie. فيما خديتي لو بوين M donc l'intersection ديال لي بلان دو سيمتري اللي كيدوزو من O و M هو هاد لا ديريكسيون ديال R. donc هنايا نقدروا نقولوا بأن E ne peut être que radial suivant ER. donc شنو عندنا كيفاش كنجاوب؟ نكتبوا بأن toutes les directions de l'espace sont donc radicalement équivalents, sont équivalentes. donc je كنستنتج بأن toutes les plans, donc deux plans passant par le point, les points M et le centre, le point M et le centre O sont des plans de symétrie. donc bien sûr le champ électrostatique il appartient à l'intersection ديالهم. donc كنستنتجوا بأن le champ E كنقولوا il est radial. donc E est radial. donc toujours في la symétrie sphérique le champ il est radial. كيخصني غير ملي نكون كنجاوب كيخصني ندير يعني واحد لا جيستيفيكاسيون علاش il est radial ونكتب ليكسبرسيون ديالو كيفاش كيتكتب. donc غادي يولي عندي لو champ électrostatique قلنا il dépend de R seulement suivant ER. voilà. donc هذا هو ليتيود ديال لا سيميتري. هذه la deuxième étape. la troisième étape c'est le choix de la surface de Gauss. donc حنا ما نساوش بان لو بيت ديالنا سي دو كالكولي لو champ électrostatique. donc le choix de la surface de Gauss قلنا بان لا surface de Gauss هضرنا على لي كريتير اللي خصنا يعني ريسبكتي اللي خصنا نحترموهم ملي نكونوا كنديروا لو شوا دو لا سيرفاس دو غوس. الوغ قلنا سي الا بغينا نكالكوليو لو شون فواحد لو بوين اللي هو الاكستيريور ديال لا سيرفاس الاكستيريور ديال لا سفير. هذه هي لا سفير شارجي، هذه هي اون نوار، هذه هي لا سفير شارجي. بغينا نكالكوليو لو شون الاكستيريور غادي ناخدو لا سيرفاس ديالنا خصها تكون كدوز من داك لو بوين. دونك il passe par le point. ما خصهاش تكون منطبقه دونك مع لا سيرفاس ماتيريال لان هاد لا سيرفاس دو كوس اللي كنختاروها سي اون سيرفاس ايماجينير ولا فيكتيف. وخصها تكون عندها لا سيميتري ديال لا شارج. دونك عندي لا شارج عندها واحد لا سيميتري سفيريك ديال لا سورس، يعني لا شارج عندها واحد لا سيميتري سفيريك. دونك حتى هاد لا سيرفاس دو كوس غتكون سفيريك. دونك ها هي هادي سفيريك مثلا. هذا هو لو بوين ان ديالنا بغينا نكالكوليو بليه لو شون. حنا غادي نكالكوليو لو شون في توت لي بوين. دونك غنكالكوليو لو شون ليكستيريور على الانتيريور. ملي غادي نبغيو نكالكوليو لو شون الكتروستاتيك على الانتيريور غادي ناخدو لا سيرفاس دو غوس. دونك هي هذه اللي غادي تكون لداخل. دونك حتى هي عندها لا سيميتري ديال لا سفير وعندها وما كدوزش من وما منطبقاش مع لا سيرفاس ماتيريال وكدوز من هذاك لو بوين اللي بغينا نكالكوليو فيه لو شون الكتروستاتيك. دونك قلنا بان يعني كنا شفنا في لا ديمونستراسيون ديال لو تيوريم دو غوس قلنا ان لا سيرفاس توجور الي
يعني par définition, par convention, là, par construction, il est orienté vers l'extérieur. Donc, la surface هذه راها orientée vers l'extérieur. Donc, suivons le vecteur n. Donc, أي élément de surface ds راح خصنا نكتبوه مثلا هذا l'élément de surface راه كيتكتب هو ds scalaire يعني suivons هذا الفيكتور unitaire n égal à ds هاد n سي او ار. دونك لان عندي هنايا سي او ار دونك ايكال ا او ار لان هادي لا سفير دونك في لا ديريكسيون ديال او ار دونك نقدرو نكتبو دي اس او ار. فوالا هذا سي لو بروميير ريزولتا. فوالا دابا غادي نكتبو لو تيوريم دو غوس. لو تيوريم دو غوس كنا درنا ليكريسيور ديال ليكسبرسيون ديالو سي لو فلو qui est égal à l'intégrale sur la surface fermée. Donc, c'est la surface de Gauss. Le flux c'est E scalaire ds. Voilà. C'est le premier nombre. Le premier membre, le premier membre est le flux. ومن بعد كتكون لا شارج. دونك لا سوم دي شارج ولا يعني لا شارج هذه هي لا سوم دي شارج يعني ولا كنكتبوا كي كبيره كنقصدوا بها لا شارج توتال. دونك كي انتيريور سور ايبسيلون زيرو. دونك باش نابليكي مزيان هاد لو تيوريم دو غوس كيخصني نكالكولي هاد لو المومبر ا غوش وهاد المومبر ا دروات ومنهم كنجبد لو شون الكتروستاتيك. غادي نبداو بالاول. دونك غادي نبداو بهذا. دونك لو فلو ايغال à l'intégrale sur la surface de Gauss. قلنا بان او هنايا لقينا بانه il s'écrit CE suivant ER وقلنا بان DS c'est DS suivant ER. Donc finalement c'est ER scalaire ER غتعطيني 1. donc غتعطيني c'est le module de E DS. voilà. Donc je peux sortir le module de E. Il est constant. Le champ électrostatique il est constant sur toute la surface de Gauss. Donc je peux le sortir. On va dire intégrer sur la surface de Gauss. Donc égal. Il a خرجت le champ ديالي هاد l'intégrale sur la surface de Gauss ديال ds شنو غيكون. دونك il ne peut être que la surface ديال هاد لا سفير وكنعرفوا بان لا surface ديال لا سفير هي 4 pi r كاري. دونك 4 pi ولكن r كاري هنا r غندير سي لو غايون ديال لا surface de Gauss. لا سفير هاد لا سفير هادي اللي خدينا دونك r صغيره او كاري. فوالا هذا لو بروميير مومبر. دابا غادي نشوفوا لو دوزيام مومبر هو لي شارج انتيريور. الوغ هاد دابور بعدا هاد لو نومبر هاد لو مومبر هاد لو فلو اللي كنلقاو فيه او 4 بي ار كاري راه سي توجور لو ميم. سوا بغيتي تكالكولي هنا ولا هنا راه عنده هاد يعني كيتكتب بهاد الطريقه اللي كيتغير هو هاد ار وهاد ار سي لو تي ار سي لو غايون ديال لا سيرفاس دو غوس. الا خديتيها على برا راه لو غايون ديالها هو هذا. خديتيها لداخل غيكون هذا هو لو غايون ديالها. دونك غنسميوه بوتيت ار لانه فاريابل دونك على حساب البلاصه. لو دوزيام مومبر هو قلنا دونك غادي نجيو هنايا. دونك هنا كالكولينا لو فلو غادي نكالكوليو يعني كي انتيريور سور ابسيلون زيرو. دونك قلنا بان يعني شفنا في لا فيديو اللي فاتت بان الكي انتيريور هو لانتيغرال دونك 1 سور ايبسيلون زيرو. قلنا هاد لي شارج انتيريور لو فوليوم هو لانتيغرال سور لو فوليوم رو دي دو في. افيك هاد لو فوليوم راه هو داك لو فوليوم enveloppé ولا entouré par la surface de Gauss. donc ماشي با لا سيرفاس دو غوس مي يعني اللي كاينين فيه لي شارج.
Donc, غيعطيني donc je peux sortir la densité de charge 0 sur epsilon 0, rho sur epsilon 0, ou l'intégrale ديال d de v ne peut être que le volume ديال la sphère. ولكن donc كنعرفوا بأن le volume de la sphère c'est 4 sur 3 pi r au carré r au cube. هاد r غادي نديروه بهاد الطريقة سي x à la puissance 3. donc حنا غادي نخليوه لأن هذا غادي يتغير على حساب ليكا. غادي نديرو ليكا اللي عندنا واش بغينا نكالكوليو لو شون à l'extérieur ولا à l'intérieur. donc هذا هو لو ريزولتا وغيكونو عندنا دو كا. فهادي غيكونو عندنا دو كا. donc عندي دو كا soit petit r غيكون supérieur à grand R, au rayon de la sphère, donc راني à l'extérieur, ou là, petit r est là inférieur à R. Donc, le premier cas, on a retenu le premier cas, un R supérieur à R. Le premier cas, les charges intérieures sur epsilon 0 le membre, donc Q intérieur sur epsilon 0 غادي يعطيني 0 sur epsilon 0 4 sur 3 pi R3. احنا غادي نشوفو R3. علاش R3 علاش grand R؟ دونك هنا لي زيتيديون كيبداو يعني كيعرفوا واش غيدير بوتيت ار ولا كونت ار وعلاش. دونك بما انني كنهضر على لي شارج انتيريور دونك بما انني باغي نكالكولي لو شون ا ليكستيريور فين عندي لي شارج اللي عندي هنا هما اللي كاينين في لاسفير اللي لو غايون ديالها سي كونت ار، هما اللي كيعطيوني لو شون هنا. دونك هما اللي كيتحكموا حاليا، هما هاد لي شارج كاملين اللي كاين في لاسفير اللي عندها غايون غران ار. دونك غادي نكتب 4 بي 4 sur 3 بي ار 3. فوالا. دونك هذا هو بالنسبه لهاد لوكا. دونك في هاد الحاله غادي ندير هاد لو مونبر ايكال هاد المونبر. دونك غادي تولي عندي هاد المونبر دونك غتولي عندي او 4 pi r carré égale rho sur epsilon 0 4 sur 3 pi r3. Donc je peux simplifier par 4 pi ici. Donc غيبقى ليا le champ E. غادي نلقاو بأن le champ E le module ديالو égale donc 0 sur 3 epsilon 0 R3 sur R carré. ودابا نقدروا نكتبوا يعني سو فورم فيكتوريال. دونك غادي ندير لو شون او سويفون او ار. فوالا. دونك هذا هو لو ريزولتا دونك بور ار سوبيريور ا ار. دونك بالنسبه لو دوزيام كا عندي توجور يعني لو فلو هو لقينا اللي هو لانتيغرال ديال او دي اس اللي هو او 4 بي ار او كاري افيك في هاد لو كا راه هاد بتيتير راه هو ديال هو بتيتير اللي لداخل توجور هو لو غايون ديال لا سيرفاس دو غوس لانه فاريابل نقدروا ناخذوها هنا ولا هنا على حساب لوكا. دابا في هاد لوكا عندنا لو بوين ا لانتيريور بغينا نحسبوا لو شون هنايا. دونك هذا راه ما كيتبدلش، خصنا غير نعرف بان هاد بتيتير راه هي ديال هاد لا سيرفاس دو غوس. اللي خصني نرد البال هي في لو دوزيام نومبر. دونك لو دوزيام نومبر هو في لي شارج انتيريور. دونك بالنسبه لا شارج انتيريور دونك عندي هذا هو لو ميم بالنسبه لي شارج انتيريور sur epsilon 0 égale
C1 sur epsilon 0. C'est l'intégrale sur le volume de rho d de v. Donc C1 sur epsilon 0. Donc rho. Ou l'intégrale ou le volume de la sphère. Voilà qui est la sphère. Donc c'est 4 sur 3 pi. بما أنني كنقلب على les charges intérieures, donc les charges qui vont créer le champ في هذا le point هذا هما اللي كاينين intérieur يعني في هذا لا سفير هذه. donc هي لا سفير دو غوس نيت لأن لا سفير دو غوس هنايا il est intérieur ديال لا سفير شارجي. donc راه donc هاد الار اللي غادي ناخذ هنا راه petit r le même, donc هو le petit r donc à la puissance 3. Voilà, هذا هو في هذه الحالة qui est intérieur sur epsilon 0. Donc si on fait l'égalité entre يعني هذا وهذا عندي E 4pi r carré égale rho sur epsilon 0 4pi sur 3 r3. Donc, je peux simplifier par r carré. Je peux simplifier par 4pi, 4pi. Donc, il finalement le champ E égale à rho r sur 3 epsilon 0. Donc, je peux faire le vecteur suivant. ER. Voilà, هذا هو le résultat ديال le champ électrostatique في les deux cas. نقدر نرسم parfois كيكون مطلوب أنني نرسم يعني le champ électrostatique en fonction de R. نديرو يعني la courbe ديال le champ électrostatique en fonction de R. donc عندي هنايا غادي ناخد هنايا E وعندي هنا R. voilà. donc R varie de 0 jusqu'à R. R راه variable يقدر يكون داخل ولا supérieur à R. donc كاينه واحد لا فالور فاش غيوصل égal à R. voilà. في هاد الحالة فاش كيكون كيساوي R كيفاش غيكون عندي لو شون غيكون عندي لو شون إلكتروستاتيك غادي نغومبلاسي ار هنا ب ار. دونك غيكون عندي لو شون إلكتروستاتيك كيساوي واحد لا فالور اللي هي دونك غادي ناخد ابوبخي. دونك غادي ناخد هاد لا فالور غتكون هي او غران ار هنا سور 3 epsilon 0 يعني ملي كيكون بوتي ار ايكال ا ار في هاد لو بوين. دونك هنا كيكون لو شون الكتروستاتيك الى كبرات ار لو شون كيكبر. دونك لو شون الكتروستاتيك اون فونكسيون دو ار غيكون لينيير. فوالا سويفون هاد لا فونكسيون. lorsque r supérieur à r يعني غنرجعو للوكا الاول لقينا بان لو شون الكتروستاتيك كيساوي لنا غو سور epsilon 0 sur 3 epsilon 0 R3 sur R carré. donc عندي سي R3 sur R carré. donc كل ما كبرات R quand R tend vers l'infini le champ tend vers 0. donc le champ غادي يكون هنايا donc tend vers 0 ملي كيكون R tend vers l'infini R tend vers 0. donc le champ électrostatique يكون بهذا الشكل هذا. voilà. donc هذا هو بالنسبة للشون électrostatique créé par une sphère اللي هي chargée en volume.